Buenos días، صباح الخير عليكم الخوت الخواتات. هانا واحد الصايا بغينا نقصوها مسمطة فيها لاستيك. غنشدو هاد لاستيك هذا غنكروشيوه هنا بواحد الفليل هنا بانكا، هنا كذلك الجهة الأخرى حتى هي، باش هاد لاستيك كيبقى في بلاصتو كيهرب لناش حالة ما بغيناش عاد ندخلوه من جديد. هانتوما الخوت كنجيو لهاد les côtes ديالها هما شتيهم، هاهما كنحلوه من لهنايا واحد شوية من لهنا وشوية من لهنا، هانت حتى لهنا بحال هكا، والجهة الاخرى كذلك باش نقصو منها في الارض ديال السمطه. ها مصابير، هانتوما الخوت ها هي فتقناها من جهة الجنب، ها شفتوها نقصوها من لهنايا واحد شوية، واحد 2 سنتيم مثلا ولا سنتيم ونص، لحقاش البنيته صغيرة نديرو لها هكا. شفتو هذا تا هو تنقصوه، ها هو بحال هكا. وعليكم السلام. ها انت هو نقصنا داك السنتيم ونص، ها هو هاي كيف كانت شفتيها، هي بقات السمطه عندنا هنايا. كتجيو دايما لهاد الطوبه القداميه ها هي كتقطعو سنتيم زايد على الخياطة اللي كاينه فيها، هاي هاد السنتيم هذا اللي هنا اللي خليتو هنايا هو اللي غادي نقصو من الجهة الاخرى باش تبان ليا بلي راه نقصها. عاوتاني نديرو لها بحال هكا، لاستيك ها هو عندنا فين مقبوط، شتيه راه قابطينو بالفليل هنايا، دايرين له الفليل ها هو، كنديرو له هكا هاهي شتيها صافي. دابا هادشي هذا حنا مثلا غادي نشدو.